إجوا يعتقلوني الساعة 12 بالليل. خبرتهم أنا من البداية إنه أنا في بداية حمل، وقالوا ما بفرق معنا. العقوبات كانت شديدة بفترتها. This is what the occupation is all about. Jews live under Israeli civilian justice. Arabs are second-class citizens in their own land. شوي شوي بديت أفهم مع العمر شو كانوا بيسووا وقت الانتفاضة الأولى. في خلاص واحد من هذا الإشي، الخلاص بدنا نخلص من الاحتلال. الخلاص من الاحتلال مش معناته خنوعنا وإنه كل واحد يخاف ويقعد في بيته. بهداك الوقت كان الرجال عدد منهم محبوسين أو شهداء. كانوا يجوا على رام الله من الشمال، بدنا كذا كذا كذا، وشو رأيكم في كذا؟ يعني مثلا نحكي لهم غيبوا لكم ساعتين عشان نسأل الإخوة في التنظيم. فيش الإخوة. كل إشي هلا في مشكلة مع الحكومة، تعليم، صحة، في لجان محلية بتنظم. يعني كانت الأطر النسوية والأطر النقابية تعمل محل حكومة بتدير حياة الناس. The Israeli defense minister has announced yet another crackdown on the so-called popular committees. كان ابني هو الطفل الوحيد اللي بالسجن. قديش كنت بحس المعاناة في عيون الأمهات السجينات التانيين. كل واحدة فينا تخيلت إنه ابنها. كان في مشاركة مع كثير من القوى اللي كانت بإسرائيل إنها ضد الاحتلال. רצינו לעורר זעקה בקרב נשים, תראו מה קורה לנשים כאישה לאישה. الأخوات والإخوة، إن ما يواجه شعبنا تحديات يحتم علينا جميعا أن نتوحد. لا يمكن أن نتحرر إنه نكون نساء إلا في ظل وطن متحرر، ولا يمكن أنه نتذوق طعم الحرية في وطن محرر من الاحتلال ولكننا مستعبدين من قبل الفئات الأخرى في المجتمع.